أطيب شيء بإدلب شو هو؟ الشعبيات الإدلبية. هلأ هنعلمكم طريقة التحضير تبعها. طريقة التحضير، أول شيء بنعمل العجينة. العجينة كيلوين طحين، 2 كيلو طحين. في ناس عم بيقولوا إنه ما بيعرف عربي أو لغته العربية مكسرة. نعم، أنا كردي من عفرين، لذلك لغتي العربية شوي لا تواخذوني فيها معلش، بس مفهومة. كيلوين طحين بنحطهم بالعجانة. شي يوم بدي صورك انت يا عبود وانت عم تصور. لا هيك كتير. هي حطينا كيلوين طحين بالعجانة، 100 جرام سمن حيواني، طبعا هذا للعجين. زيت 75 جرام زيت تقريبا، عطر 100 جرام، خلينا نحكي